هو السلام عليكم. وعليكم السلام. على الاستاذ ديالنا، نورتينا ونورتي الدار. الله ينور راسك الوالد. ما عرفت فين كانوا بيك، شتك غابر هاد الصباح هذا، فين كنتي غاطس؟ فين كنت؟ كنت في الجامع الوالد، كنت في الجامع، صليت صلاة الجمعة. كنتي في الجامع؟ ويلي على كنتي في الجامع. هنا بلاصة فين كنتي جالس؟ كاع ما شفتك انايا. كنت جالس انا اللورا الوالد، ما غاديش تشوفني، حنا جيت شوية معطل الله يسمح لنا، عرفتيني انا تنتقل شوية في l'auto. هكا كنتي جالس اللور، مزيان. ايوا قول لي شحال كانوا ديال الناس في الجامع؟ تقريبا نقول ديك كانوا شي 11. 11؟ هادي الفرقة ديال الكره احبيبي. 1000، 11000 اللي بغيت نقول. 11000؟ حنا في مكة، حنا كنا تنصليو في المدينة المنورة. اودي الوالد انا نجيك للصراحه، انا ما كنتش مركز مع العدد، انا كنت نتخشع مع الفقيه، كنت نتصنت الخطبة ديال الفقيه اش يقول. الصراحة الجواب ديالك صدمني، ولكن على عين. قول لي علاش كانت الخطبة ديال اليوم؟ علاش هضر الفقيه؟ الخطبة كانت على اييه كان تيهضر على الشواياك. الله يعطيك الصحة. لا لا لا، كانت على سميتو. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعلى سلامتك نوفقتي انت من الصباح وانا تنوض فيك. يلا فاق. وي يلا فاق، انا غادي نوري والديك 11000. الله الله ما صدقاش. وفرشه هادي واش من فرشه؟